السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في درس جديد على قناتكم ريمايند دي زد. لمتابعة كل جديد اضغط على سبسكرايب، وإذا ما عجبك الفيديو فلا تبخل علينا بالضغط على لايك. في درس اليوم سوف أقدم لكم الطريقة الحصرية والسهلة للتوصل ببطاقة بايونير المصرفية للبنك الأمريكي إلى باب منزلك وبالمجان في غضون شهر تقريبا كما وصلتني أنا. هذه البطاقة لديها مميزات عديدة، فهي تقبل الربط بالباي بال، بالبنك الباي بال، الانترنت وبنك البايزا وغير ذلك. وهي عبارة عن ماستر كارد، تستطيع أيضا الشراء بها وتتعامل مع المواقع الربحية من أجل شحنها في أول مرة. من أجل الانطلاق في العملية سوف نذهب إلى المتصفح، نضغط على هنا على الخانة هذه ونكتب pioneer.com إلى الموقع. الرابط سوف تجدونه أسفل الفيديو بطبيعة الحال. نضغط على sign up. هنا تنبثق لنا هذه الصفحة وبها مراحل يجب علينا ملؤها بالمعلومات الصحيحة عنا حتى نتوصل بالبطاقة إلى باب المنزل ولا نواجه أي مشاكل. بالطبع هنا تستطيع تبديل اللغة بأي لغة تريدها، حتى العربية متوفرة. سوف نعتمد على الفرنسية هنا. أولا في الخانة الأولى سوف نضع الاسم، مثلا نضع معلومات مهمية. أما أنت فضع معلوماتك الصحيحة. هنا اللقب، هنا اسم العائلة، وهنا اسمك، هنا الأدرس إيميل، مثلا وهكذا. هنا نعيد كتابة الأدرس إيميل، وهنا نضع تاريخ الميلاد افتراضي كما قلنا. هنا أنت ضع التاريخ الصحيح، ثم نضغط على suivant. لم يتقبل هذه هذا تاريخ الميلاد لأنه كان نوعا ما غير منطقي. 1900 نبدله، كل ما في الأمر هو تبديله. أضغط هنا مثلا 1983. ننتقل إلى المرحلة التالية. هنا تضع البلد الذي تقطن به. أنا بالطبع الجزائر، أضغط على الجزائر. هنا تضع العنوان الخاص بك، هنا العنوان الأول وهنا العنوان الثاني، أو يمكنك تجاه العنوان الثاني. نضع هنا عنوان افتراضي. هنا ولايتك، وهنا الكود بوستال. ولاية نضع مثلا ولايتي، والكود بوستال في مدينتي هو 07000. وهنا رقم الهاتف، أو تضع رقم الهاتف الثابت أو الهاتف النقال، رقم افتراضي كالعادة. ننتقل إلى المرحلة التي بعد هذه المرحلة. أعطونا بالطبع اسم، وهنا هذا الاسم نوم ديتيليزاتور، وهو عبارة عن الاسم الشخصي الذي تضعه من أجل الدخول إلى صفحتك الخاصة الانترنت للبنك بايونير. وهنا تختار كلمة المرور وتعد كتابتها مرة أخرى. وهنا تضع سؤال أمان وتجيب عليه. معلومات حساسة تكون هنا، الرجاء تذكرها، لأن الحساب يكون به نقود في الحالة العادية. suivant. كلمة المرور دخلتها خاطئة.
لم تقبل بكلمة المرور لأنها ضعيفة نوعا ما. نضع كلمة مرور أقوى منها. في هذا النوع من المواقع والبنوك تكون كلمة المرور حساسة نوعا ما، لذلك يصرون على أن تكون قوية من أجل عدم الاختراق. انتظر المرحلة الأخيرة. هنا تختار طريقة التعريف بنفسك. مثلا تضع هنا الوثيقة التي سوف تعرف بها نفسك. هنا مثلا رخصة السياقة، هنا جواز السفر، وهنا بطاقة التعريف الوطنية. نضع مثلا بطاقة التعريف الوطنية. هنا هذا هو الاسم. هنا تضع الرمز، ليس الرمز وإنما رقم البطاقة الخاصة بك، وهنا بلدك. نضع الجزائر. هنا مثلا نضع رقم مكون من 6 أرقام. من المفترض بطاقة التعريف الوطنية بها 6 أرقام. وتوافق على الشروط. ومبروك عليك، لقد تم فتح حساب خاص بك على البايونير. أكده في الجيميل، وسوف تلحقك البطاقة في غضون شهر. هذا كل ما جاء في درسنا اليوم. أتمنى من صميم القلب أن يكون قد أفادكم. لمتابعة كل جديد اضغط على سبسكرايب، وإذا ما عجبك الفيديو فلا تبخل علينا بالنقر على لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.